اللي شفتو دابا هو الاي 9 اس ديال لا مارك هواوي اللي عزيزه على فئه كبيره منكم. صراحه هذه شي حاجه اللي طوب انها قدرات تلونسي هاتف جديد رغم الازمه اللي كاينه مع امريكا وداكشي كامل اللي كنا سمعنا عليه. واليوم ان شاء الله غادي نحاول نبارطاجي معكم الايجابيات والسلبيات كيف العاده. واللي نقدر نقول لكم من دابا هو انه حسيت ان التليفون فيرسيون بريميوم ديال اي 9 برايم 2019 اللي كنا جربنا. المهم هادشي غنشرحو لكم كامل وغنبارطاجي معكم في فيديو اللي ما تكونش طويله اللي قصيره. وعرفوا حاجه اخرى هو انه كاين جيف واي وجيف واي اللي مختلف، ما فيش واحد ولا جوج، في ثلاثه ديال لي برودوي مختلف. خاصكم تتبعوا لا فيديو كامله باش تعرفوا اكثر عليه وفي نفس الوقت على الاي 9 اس. دونك هادشي اللي كيجي في البواطه ديال هواوي اي 9 اس. من اول لمسه غادي نقول لكم شنو هما النقاط اللي تبدلوا مقارنه مع القديم. اول حاجه وهو كيف ما كتلاحظوا الديزاين ديال القديم دونك لا علاقه صراحه مع هذا كان كامل بلاستيك. هذا كيف ما قلت لكم علاش لا فيرسيون بريميوم ديالو، حيت اول حاجه لي فريم يعني الجناب ديال التليفون كاملين ما بقاوش بالبلاستيك ولا بالالومنيوم. وصراحه الديزاين ديالهم كيعطي واحد اللمسه اللي زوينه، مع علم ان اللون اللي باش مخدوم هادشي كامل هو اللون بحال اللي كنا شفناه في البي 30 برو اللي كنا مشينا ليه فرنسا وجربنا في القناه. دونك فيه واحد اللون سماوي يعني بحال ديال السماء، واللور هذا اللون اللي كتشوف اللي كاين في اللور ديال الهاتف هذا كامل زاج دونك ماشي بلاستيك. دونك هذه هي النقطه الاولى، يعني انه بريميوم في الشكل ديالو كامل الجناب وفي اللور ديال الهاتف. حاجه اخرى اللي غتكونوا لاحظتوا في الجنب كاينه واحد لومبرانت اللي ما بقاتش في اللور، دونك كانت في اللور الوسط دابا ولات في الجنب. وهذه صراحه استعملته احسن حاجه، وغادي تحسوا بحال ما كايناش كاع امبرانت، كاينه في البلاصه فين كاين الصبع ديالكم، يعني كتجي فيه النيشانه كتشدوا الهاتف كيتحل ما كتفكروش حتى واش درتوا لومبرانت ولا شي حاجه. وصراحه سريعه بزاف كيف ما كتشوفوا. دونك هذه النقطه الثانيه واللي عجبتني فيه. الحوايج اللي مزيانين وايجابيين اخرين هو انه كاين تيب سي، كاين بلاصه ديال الميكرو جاك، بلاصه ديال الاوبارلور لتحت ماشي ستيريو. دونك هذه نقطه سلبيه انه مونو، الصوت مجهد ولكن راكم عارفين ماشي ستيريو، يعني ماشي كيخرج من التحت ومن الفوق. 6 جيجا في الرام بلاص من 4 جيجا اللي كانت في لا فيرسيون القديمه، يعني انه غادي تكون سلاسه اكثر، رغم انه ديجا ب 4 جيجا القديمه كانت سلاسه اللي مزيانه، يعني انه بما انه زايد راه شي حاجه اللي طوب. الاندرويد 9 يعني اللي كيسولوا واش فيه اندرويد واش بلاي ستور خدام، كلشي خدام فيه، هذه حاجه اللي واعره. البروسيسور نفسه اللي كان في القديم هو الكيرين 710، ما كرهناش كون داروا فيه دي بروسيسور اللي جداد، مي هادشي راه باين علاش على حسب الازمه. كنظن بانه على حسب الازمه اللي مع امريكان يعني ما قدروش يصاوبوا دي بروسيسور جداد. مي الكيرين 710 راكم شايفين لي فيديو وجربناه، والناس منكم اللي ديجا يكونوا شراو لي تليفون القدام ديال هواوي بحال مثلا اي 9 برايم 2019 فيه نفس البروسيسور وخدام بشكل اللي جيد، سلاسه ما غتلقاو فيها حتى شي مشكل في اليوم ديالكم. وحتى بالنسبه للجيمنج بالنسبه لبابجي جربته حتى في هذا اي 9 اس كيطلع بلا كاليتي موين، رغم انه راه ديجا جربنا بزاف ديال الهواتف سابقا اللي فيهم دي بيرفورمانس في الفئه المتوسطه اللي مزيانين ولكن كيطلعوا بكاليتي باس، هذا بكاليتي موين، يعني اللعب اللي مزيان وسلاسه اللي مقبوله. اكرون اللي غادي يعجبكم بزاف اللي كنظن هو غيشجعكم انكم تاخذوا هذا الهاتف زايد على الديزاين والكاركتيرستيك الاخرين، فيه فول فيو ديسبلاي، يعني ما كاين لا نوتش لا حتى شي حاجه، فيه 6.54 بوس. وبلاصه النوتش كاينه البوب اب كاميرا اللي كاينه في الفوق ديال الهاتف بحال لا فيرسيون القديمه ديال اي 9 برايم 2019. بطاريه ديال 4000 ملي امبيرور، يعني انها النهار ديالكم غيدوزها الا ما كنتوش كتستعملوا الهاتف بزاف يقدر يزيد ديك النهار وصباحيه. مي النهار ديالكم واش كتسولوا واش غادي يدوزها، راه غيدوزها بشكل اللي عادي. بما اننا جبدنا البطاريه انها كبيره، حاجه اللي بغيت نبارطاجي معكم هي انه ما فيش الفاست شارج، في 10 واط، يعني ما فيش 18 واط ولا 25 واط، يعني ما فيش الشحن السريع. الفكره هي انه ملي تبغيو تشارجوا التليفون ديالكم هو احسن وقيته هي في الليل، ملي يقرب يدي شارجه خليوه يتشارجا باش الغد ليه يدوم لكم النهار كامل وما توحلوش وسط النهار. واخر نقطه على الميزات ديال التليفون هي الكاميرات اللي كاينين في اللور، كاينين 3
بحال اللي كانوا في Y 9 برايم. يعني كاينه وحده ديال الالترا وايد، كاينه ديال ديب سنسور ديال ليفي بوكي ولا بورتري، وكاينه المين كاميرا. يعني الكاميرا الاساسيه شحال هي كانت فيها 16 ميجا بكسل. اللي زاد في هذا هو انها ولات فيها 48 ميجا بكسل، يعني انه كتقدروا تزوميو ملي كتاخذوا شي تصويره اللي كبيره، كتقدروا تزوميو على شي بلاصه معينه من بعد وتقدروا تكروبيوها كيف ما بغيتوا بلا ما طيح لا كاليتي. هادشي فاش كيفيدوا لي بيكسل، ما كتفيدش في الدقه ولا في يعني في السنسور، ولكن كتبقى مفيده انه كتكابتي لي ديتاي اكثر. وكرايي الشخصي على الكاميرات وعلى لا كاليتي ديالهم تقريبا نفس الراي اللي كان عندي في الاي 9 برايم 2019. يعني ماشي شي كاليتي اللي خطيره ديال البريميوم ولا شي حاجه، مي كاليتي اللي مقبوله بشكل اللي كبير في الفئه المتوسطه. دونك الا جيت نقطو غياخذ عندي 8.5 على 10. وإلا بغيتو ولا مولفين على هواوي وبغيتو تليفون اللي عنده يعني اسم كبير في السوق، هذا غادي يعجبكم. الثمن ديالو غادي تلونسا في المغرب ب 2999، يعني 3000 درهم تقريبا. وغيبدا البري اوردر ديالو ولا لا بري كوموند غتبدا من 30 في الشهر حتى ل 6 في شهر ديسمبر، وغيبدا يتباع رسميا في المغرب نهار 7 ديسمبر. الحاجه اللي كنت غنسى هي انه اللي دار لا بري كوموند عليه غادي ياخذ دي زيكوتور ديال هواوي اللي هما الهواوي سبورت بلوتوث هيدفونز لايت. ودابا غندوي على لي جيف واي اللي قلت لكم. كاينين 3 ديال لي جيف واي، انا نجبدهم لكم. دونك كيف ما كتشوفوا كاينين دي زيكوتور، هادو نيت هما اللي كيتعطاو في لا بري كوموند. كاين سبيكر اوفيسيال ديال هواوي، هذا اللي الثمن ديالو طالع على كاليتي ديالو زوينه فايت جربته. وكاين Y9S جديد او مازال مسدود، هذا واحد محظوظ اللي غادي يربحوا في هذا الفيديو. الفكره كيف ما قلت لكم بدله، خاص اول حاجه توصل الفيديو ل 10000 لايك. هادشي ولفناه كيف ديما، دونك ديروا جيم من البدايه. اللي بغيت ندير هو انه كاين بزاف ديال الناس اوفياء في القناه اجي نسولك، نيشان اي فيديو كتلاح كيدخلوا يكومونتيو ويتفاعلوا مع لا فيديو. هادو بغيتهم يربحوا منتوج على الاقل، حيت هذوك هما اللي من لاتيم اجي نسولك. كاينين ناس اخرين اللي متبعين لي فيديو ما يعرفوش عندهم خدمه ولا شي حاجه، غادي نديروا جيف واي الثاني. يعني الاول اللي غادي يربح بهذا السبيكر، يعني اول واحد غادي يكومونتي. ثاني واحد من الوقيته اللي غتلاح فيه لا فيديو حتى ل 12 ديال الليل غادي يربح واحد اخر من اللي كومونتي. يعني عندكم الوقيته باش تفرجوا في لا فيديو غيربح بهاد لي زيكوتور. وغيبقى الهاتف كيف ديما لمده اسبوع. يعني ملي غيسالي اسبوع غادي نختاروا الفائز ديالو. هادشي كامل غيدوز ان شاء الله في انستغرام. دونك خصكم ديروا كومونتير تحت هاد لا فيديو في يوتيوب، ديروا جيم، والاعلان على هادشي كامل غيدوز كيف ديما في لي ستوري في انستغرام. كنتمنى هاد الفكره تكون عجباتكم. حظ موفق للجميع، وروني السيبور ديالكم، وهادشي اللي كاين. السلام عليكم.